اوكي. درس اليوم عشان بس نشرح الفرق بين اللاتش والفليب فلوب. راح يكون سريع بس علشان درس طلبة الجامعة، مش علشان يكون شرح كامل. شباب الجامعة في عندهم مشكلة انه كيف يطلعوا الفرق بين الفليب فلوب، عشان هيك راح يكون مبسط ودايركت، يعني ما راح اشرح كثير عنه. شوف، عندك سيركت فيها اس ست وريست والكيو بدنا نسوي لها، بدنا نفرجيك شو الفرق بين الاثنين عشان نخلي واحدة منهم إذا كيف نعتبرها إذا لاتش وكيف نعتبرها فليب فلوب. كيف؟ أوكي، إحنا أنا محتاج ناند جيت. اوكي. طبعا فيها كمان انبوت، وهاي اس وهاي ار. زي ما قلت لك راح يكون شرح سريع. في اللاتشنج، الفرق بين اللاتشنج والفليب فلوب، الفرق في الانبوت. اذا كان enable السيجنال بتاعته الجيتنج بتاعها بكون enable، اللي هو بس لما تتغير الليفل بتاع الانبوت، بس enable بغض النظر شو نوعها. يعني لما تكون الانبوت هيك، آسف عليك بس خليني بس مش منظم. enable. اوكي، هاي الانيبل هاي بسموها لاتش لما يكون الانبوت تاعها بكون لاتش، اللي بسموه اللوجيك ليفل، بسموها enable input. ساعتها هاي بتكون لاتشنج. سهلة. متى بتكون فليب فلوب؟ لما يكون الانبوت تاعك شوفي على نفس السيركت، لما يكون كلوك. طبعا عرفت شو الكلوك، CLK. هاي بتكون فليب فلوب. وكيف بتكون كلياتها متساوية، القمة نفس القاع. بس ايش بيكون فليب فلوب لما يحس بدرجة الطلوع وبدرجة النزول فقط. وممكن برمجته انه بس عند لما يكون في الإدج في الأعلى فوق. بس بهمك تعرف انه بيكون فليب فلوب لما يكون السيركت الانبوت تاعها كلوك، وبتكون لاتش لما يكون الانبوت تاعها enable EN، بيكون لاتش. وفليب فلوب بتكون كلوك. اوكي. ليش بيكون فليب فلوب لما يكون الانبوت تاعك كلوك؟ بيكون ايدج تريجر، بيسموه ايدج تريجر. كيف بيكون ايدج تريجر؟ هو لما يكون في الرايزنج وفي الفولينج edge of the clock. هاي بسموه كلوك، صح؟ لأنه كله متساوي. القاع يساوي القمة، القاع يساوي القمة. خلينا نغير اللون. فبتصير
فليب فلوب لما الستاتيو تاع الانبوت تاعك بيكون بالحالة هاي، لما يكون في الرايزنج وبالفولينج، بالصعود وبالهبوط، هون بتكون كلوك، هون بيكون فليب فلوب. وهاي هو الفرق بين اللاتش وبين الفليب فلوب. وكمان خلينا نضيف شغلة اللي هو الفانكشنز. نغير اللون. الفانكشنز في اللاتشز والفليب فلوب versus فليب فلوب. اوكي. في اللاتشز الاوتبوت بتغير فقط عندما يتغير الانبوت بس، اللي هو الاس والار. اوكي. والجيتد لاتشز الجيتد لاتشز اللي هم الجيتد لاتشز بتغير الاوتبوت، يتغير متى؟ لما يكون الانبوت enabled. هنا لما يتغير when changes في اللاتشز. الجيتد لاتشز لما يكون enabled، اللي هو لما يكون SR ولما يكون D type. بس بالفليب فلوب لما يكون في سينكرونايز للكلوك، لما يكون في كلوك ويكون سينكرونايز كلوك، اللي هو لما يكون SR ولما يكون D type ولما يكون JK. وهاي بنشرح لك عنها بعدين. هذا بيسوي لك اختصار للفرق بين اللاتشز والفليب فلوب. جيتد لاتشز مع اللاتشز تقريبا مع بعض، الفليب فلوب مع بعض. يعني اللاتشز فقط عندما يتغير الانبوت، والجيتد لاتشز لما يصير enable بيكون SR، واللاتشز بيكون SR لحاله. والفليب فلوب لما يكون كلوك، وهي مهمة جدا وباخذ الثلاثة مع بعض. وهذا بخلينا نيجي نسأل عن الست والريست فانكشن. خلينا ناخذ هاي مرة ثانية. خلينا ناخذ الست والريست فانكشن. اوكي. لما شيل هاي الست والريست فانكشن. متى بنسميه الست ريست فانكشن؟ لما يكون الاوتبوت، حالة الاوتبوت محسوبة او تعتمد على 2 انبوتس، واحد منهم اسمه set وواحد اسمه ريست، بيسموه set او ريست فانكشن. وبكون set او ريست فانكشن في التيبل لما يكون واحد منهم يساوي واحد فقط. خلينا نسمي كيان بلس 1. اوكي. لما يكون اس صفر والار صفر، معناته الار تكون كيو. هنا no
changes، ما بتغير أي شيء، الحالة سكون ولا أي شيء. بس لما يكون الست زيرو والار 1 هاي على طول بتصير اسمها، هاي بتصير زيرو أكيد، وهاي بسموها لاتش ريست. لاتش ريست لما يكون 1 ويكون زيرو هاي أكيد بتكون 1، وبسموها لاتش ست. ولما يكون 1 هاي مستحيل تصير، وهاي بسموها not allowed. وممكن نطبقها بسهولة على AND أو NAND أو في أي SR function. مرة ثانية، الست والريسنت فانكشن بيكون اسمه set recent function لما الاوتبوت بيعتمد على اثنين من الانبوت، set والريسنت، والجدول تاعهم بيكون بيصير فانكشن لما واحد من الار او الاس يكون واحد منهم يكون واحد، يعني يا هاي الار بيكون 1 والاس بتكون 0، فبصير لاتش ريست. لما يكون الاس 1 والار 0 بيكون لاتش ست. اوكي، لما يكونوا 2 0 او 2 1، لما يكون 2 0 بيكون نو تشينج لانه ما في عليهم انبوت، نو تشينج. لما يكون 1 بيكون نوت الاود. وهذا هو الست ريست. وزي ما انت عارف الست ريست فانكشن موجود باللاتشنج وموجود بالجيتد لاتش وموجود اكيد بالفليب فلوب. هاي مهم جدا انك تعرفها لانه صار موجوده في الثلاثه. اوكي، باخذ الجيت لاتش هذا هو الجيت لاتش لما يكون اس، لما يكون ار، ولما يكون enable. اوكي، وهاي كيو وهاي كيو rated. اوكي، ما راح يكون اي تغيير في الاوتبوت غير لما يصير تغيير في enable. اوكي، لما يصير بس تغيير في الانيبل بصير تغيير في الاوتبوت تاعها في الجيتد لاتش. وفي اللاتش لما تكون اس و ار والكيو ريتد زي ما حكيت لك هون، لما يتغير الانبوت فقط يكون اس ار. بالجيتد لما الانيبل يتغير. والفليب فلوب نسمعها مرة ثانية، ارسم لك اياها الفليب فلوب كله تقريبا نفس الرسمة ما عدا اللاتي نفس الشيء، بس الكلوك بيكون عليها سهم، وهي ار وهي سي ال كي وهي اس
الفليب فلوب الاوتبوت ترانزيشن تاعك يتغير فقط بتناغم مع حركة الكلوك. اللي هو زي ما حكيت لك التصاعد والتنازل على الجيت. اوكي، لما تكون هاي الكلوك الاوتبوت وين بصير يتغير لما يكون في المنطقة هاي، في الريزنج والداون، في الصعود وفي الهبوط. هنا هي الكلوك. هذا بالنسبة للست والريست في الثلاثة، في الجيتد لاتش وفي الفليب فلوب.